لان بصراحة العمارة مظلومة. طبعا مظلومة اعلاميا، مظلومة، يعني تشوف شبابنا قليل اللي متعينين، قليل اللي عندهم فرص عمل. تشوف شعرائنا يكتب ويركن قصائده، يعني ماكو وسيلة انه يظهر من خلالها. والا المفروض الان اكو فضائية بالعماره تنقل هذه الصورة الجميلة، هذه الثقافة، الوعي. العمارة طلعت هاي الحسه، انا من العمارة، غيرك منين؟ غيرك. كل المبدعين الان اغلبهم هم من هاي المحافظة. انا ابن العمارة الما طفت ناره. انا ابن المضيف. اي خلينا نسمعها حتى ننتقل لفقره اخرى. انا ابن البخت والسلف والديوان. نعم. وانا ابن المضيف الما طفت ناره. وانا ابن العقال الماركس ونهان دنيا عقال ابوي لود بكتاره. انا ولايتي تسوالها ولايات. مدفون بحضنها امام بشارة. وانا اسمر صدق بس قلبي طيب ذات. والنعم. شطيب من قلب راضعته. الله الله. وين اللي عبر عالذله وقت الضيج؟ وين اللي نصب على الموت معباره؟ انا الهجام مني، تعرف الهجام؟ غضبان اللعب على الروس مقوار. والنعم. طفلنا اعللها ليتعلم من يصير. عزوبيه يتعلم باول صياره. خاطر لو كبر وبابه يلف الضيف فوق فراش قلبه ينام خطار. الله. وبعد عندنا المواقف صايرات هواي. اسولف لك على اليمن ياها تختاره. على الجار احترق وبروحه طفى البيت. لو على سلم ابنه وضمه بنجاره. الله الله. ابن ولايتي صندوق مال اسرار. اذا روحه طلعت ما تطلع اسراره. احجاره اللي ما تعجبك لا تقلها بهاي. تجرحك لو تجي مرات الحجارة. اللي بذاك الطرف لو عزب داره يصير، اللي بهذا الطرف ينصب عزب داره. الله. ونعم شيابنا لو كبروا يحنبون، السيوف انحنت بس هي بتار. اوه كبيرة. بوجوه النثايه انفتح باب العوز، بس ثوب الشرف ما فتح زرارة. انا الجاراتي من عائلتي محسوبات. والنعم. اخويا تصيح لي من تنتخ الجاره. كفو. ام تشف بكرم كل ما يمرني العوز. شنو هالعوز اطخ لو يعلم مقداره. اي والله. علمت الجرح صبر البدو على الثار. ما اريد الجرح يستعجل بثاره. اللي ينكر واقعه بذله ومهانه يعيش. صح. مثل اللي ينقتل ويضيع فجاره. يا ابوي. يا يضيع فجاره ثاره، يضيع ثاره. هذا واقعنا ناس شروقيه. والنعم منك ومن العمارة وكل ومن نعم من بليلام اللي عمامك، ومن نعم من غضبان ومن عمام غضبان، وانتم الطباره. وتحية العمام الذهبات ذولا. والنعم. اي والله الطباره انتم يسموكم بالعماره الطباره. والنعم منك وكل عشائرنا تحية كبيرة. الف تحية لكل عشائر العمارة الطيبة. والنعم والنعم الشريفة. اي والله انطوا شهداء وتضحيات.